لا عاد تشتروا جوانح البروستت من المطاعم، لاني عملت لكم اياهم اليوم بالبيت بتتبيله واستواء ما بتلاقوها ولا باي مطعم. يا سلام. هاللومه المدلله ما بدها غير شوية مايونيز مع شوية كولسلو وكم حبه بطاطا يا معلم، وبنستمتع. بسم الله. جربوها بهي الطريقة وانا بوعدكم تدمنوا عليها من كثير مطيبه. على السريع بنجهز كيلو صدور، ومن عند المفصل من هون بنقطعهم بالنص. بسم الله. وبعدها بناخذهم كلهم وبنضيفهم على مي فيها خل. بسم الله. 10 دقائق بس وبنصفيهم كثير منيح. وبهي المرحلة ركزوا لي كثير منيح على التبله لاني متعوب عليها كثير. بدنا معلقه كبيرة ملح، كذلك الامر من الثوم البودره. بسم الله. وكمان من البابريكا. وهلا بدنا نص المعلقة من الكزبره اليابسة، ومن البصل البودره، وفلفل ابيض، ورشه كتير بسيطة من الهيل ناعم، ورشه كتير بسيطة من الكاري. واذا انتم بتحبوها تطلع شوي حارة مثلي ضيفوا لها شوية شطه. بسم الله. بنبلش بنضيف على التبله مي شوي شوي وبنخلطها كتير منيح. وهيك تبلتنا رهيبة صارت جاهزة لحتى ننزلها فوق الجوانح. يا سلام شو حيطلع معنا اليوم، تتبيله ولا اطيب من هيك. وخلط خلط يا معلم. وهلا بنغطي عليهم وعلى البراد من ساعتين للاربع ساعات لحتى ناخذ افضل نتيجة. بدنا كمية منيحة من الطحين، وبنضيف على الطحين معلقه كبيرة من النشا ونفس البهارات اللي حطيناهم على الدجاج بس من عدا البابريكا. بسم الله. بنخلطهم كتير منيح. وهون عندي مي باردة، وكخطوه اختيارية حضيف عليها شوية شطه. بسم الله. وهي دجاجنا بعد ما شبع النوم بس صفيت عنه التبله. والتكتيك هون كالاتي، بكل بساطة بناخذ شوي من الجوانح على الطحين، بنقلبهم بهالشكل هاد، ننفض، غطى بالمي، صفي وعلى الطحين. واخر خطوة بنقلبهم هون كتير منيح. بسم الله. وما ضل علينا غير نعمل لهم نفضه كتير مرتبه، وبننزلهم على زيت حامي وغزير. بسم الله. وبس عدى عليهم 12 دقيقة على الضبط بيكون طلع عنا اطيب جوانح بروستد بالعالم.